السلام عليكم، مرحبا بكم في المطبخ الصحي مع نعيمه. اليوم غادي نشارك معكم واحد الكراتان غنديرو العشاء. بغيت نشاركو معكم. غادي نحتاجو واحد الحبات الفلفله خضراء مقطعه بهذه الطريقه رقيقه، وحبات الفلفله صفراء، وحبات الفلفله حمراء، والبصله متوسطه مقطعتها بهذه الطريقه بنفس الحجم كلهم، وهذا حبات مطيشه متوسطه، 125 غرام ديال الزيتون مقطع، فروماج مبشور. الفرماج اي نوع من الفرماج عندكم بامكانكم تستعملوه. الفرماج شرائح، 2 بطاطات كبار مسلوقات، العطريه عندي معلقه صغيره ديال القزبور، زريعه القزبور، والبزار والملحه وشويه الزعتر. غادي نبداو على بركه الله. ناخذوا البيض ديالنا، 3 ديال البيضات، نضيفوا لهم شويه الملحه ونخدموهم. نضيفوا شويه البزار، غير شويه لان مازال نضيفوا العطريه من بعد. نص كاس ديال الزيت، نضيفوا الحليب، 2 معالق ديال النشا، عامرين مزيان. نضيف معلقه ديال المعدنوس مقطع رقيق، و2 فصوص ديال الثوم مبشورين يعني محكوكين، جوج بطاطات ديالنا كبار مسلوقات ومحكوكات، واللي بغى يفضلها ويحكها خضراء بامكانه يحكها خضراء، حتى هي كتجي زوينه. هي كتطلق الماء. انا داكشي علاش درتها مسلوقه. كنضيفوا العطريه ديالنا، زريعه القزبر معلقه صغيره، البزار معلقه صغيره ديال العطريه، ماشي ديك اللي كنحركوا بها القهوه. نضيفوا شويه الزعتر. هاد الكراتان كيجيب نكهه الزعتر، كيجي رائع، كيجي بنين. هذه من الاكلات الصيفيه اللي كنفضلوها، خفيفه للعشاء ولا للغداء ولا للخريجه. نضيفوا الخضار ديالنا، حتى الوليدات اللي ما كياكلوش الخضره هكذا غادي يقدروا ياكلوها. ما تنساوش الا عجبكم الكراتان ديروا لي اعجاب وضغطوا على زر الاشتراك باش يوصلكم كل جديد. حركوهم مزيان. وانا القالب ديالي اللي غندير فيه راني دهنته بالزبده ودهنته بالنشا ورشيته بالنشا. كندخلو ملي كنوضع هذا الخليط كندخلو الفران على درجه حراره 180 غير معتدل باش كيطيب شويه عليه، باش يطيب من الداخل ومن برا، يعني باش يطيب كامل. الان ندير هاد الشرائح. انا بحال اللي قلت اي نوع من الفرماج عندكم بامكانكم تستعملوه. الا كان محكوك بامكانكم ديروه مع الخليط مع الخضر وتخليو شويه ديروه على الوجه. نفرغ دابا اللي بقى، وغندير داك شويه ديال الفرماج اللي بقى لي نديرو على الوجه باش الكراتينه كيجي المنظر زوين واللذة ما نقولكمش عليها. دابا تجربوه وغادي تذوقوا وغتقولوا لي انه رائع وبنين.
كنرش شويه ديال الزعتر على الوجه وكندخلو الفران. ولما غادي يطيب غادي نرجع معكم باش تشوفوه كيفاش غيكون القوام ديالو النهائي. شويه ديال الزعتر. النكهات اللي كتعجبو شي نكهه بامكانه يديرها في حوض الزعتر. انا كنفضل الزعتر. من بعد ما طاب الكراتان ديالنا هذا هو القوام النهائي. ريحته طالعه ما نقولكمش عليها، لذيذه بزاف. بالصحه والراحه. وما تنساوش ديروا اعجاب، ضغطوا على زر الاشتراك. انا كنشكر جميع المتتبعين اللي كيدعموني وكيديروا لي كومونتير، كنشكرهم بزاف. كيجي رائع. والمذاق ما نقولكمش عليه، بصحتكم وراحتكم. تقدروا تقدموه في العشاء ولا في الغداء ولا تديوه معكم في الخريجه. نتلاقاو ان شاء الله في وصفه اخرى.